صحيتو l'équipe. اليوم حنحكوا على la Game Boy Camera. Oui, Game Boy كانت خرجت فيه كاميرا في 1998. هذا هي l'imprimante تاعها وال papier ديالها. Donc تقدر t'utiliser الكاميرا دي شغل كاسيطه تاع Game Boy. تدخل عندك ال programme لداخل وال son هذا وحده الرنه. او تقدر دير تصاور، عندك بزاف les modes تاع تصاور، سيلفي ولا تدورها. Bon, résolution حابطه، بصح كنا في 98، نصكم كنتو مازال ما زدتوش. تقدر تصور، t'enregistrer تصاور، تقدر دير بهم les animations هكذا الموسيقى، يدير لك les animations زعما هكذا ولا diaporama، ولا يدير لك وجهك هكذا في un jeu هذا كيما ال jeu هذا تاع Game & Watch، وجهك لداخل ب les animations. سيت نصور بها تاني بقراج، مقروط اللوز، حلوة الترك. PlayStation 5، طونوبيل تاع 98 تانيت. تقدر t'imprimer هذا ال papier، بصح ال papier هذا عنده بزاف، هذا خرجته من الباطا. ما تنساوش تكنولوجيا عندها 24 سنة ملي خرجت. يترونسفيري ال data بعدا يبدا يمبريمي شوية. Bien sûr ماشي qualité laser، بصح تعرف l'impression. والكارت هذا عيا شوية، لازم نبدلو. Alors واش نحكو les gens المرة الجاية؟